Didn't even get to cross. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم. في هذه لابارتي نيميرو 11 du langage de programmation Pascal. في هذه لابارتي غادي نهضروا على input validation. يعني إلا دخل مثلا l'utilisateur شي سيليكسيون ما صحيحاش، البروغرام خصو يعطيه une autre fois باش يعاود يدخلها. Bon, les opérateurs logiques utilisés sont AND, ce qui est, yani, toutes les conditions doivent être vraies pour que la condition complexe soit vraie. يعني مثلا أنا عندي multiples conditions فيهم A، باش تكون هاد لا condition complexe تكون صحيحة خاص كل condition فيها تكون حتى هي صحيحة. Ou or يعني ou il suffit qu'une seule condition soit vraie pour que la condition complexe soit vraie. يعني إذا كانت عندي des multiples de conditions، يعني يكفي أن وحدة تكون صحيحة باش تكون ديك لا كونديسيون كلها صحيحة. بون، أنا فتحت دابا لو بروغرام وكتبت لا فورمول بور كيتي لو بروغرام. يعني فهاد لابارتي غنديرو دو زيكزامبل سون تري سامبل. ليكزامبل الأول غادي نطلب لوتيليزاتور يدخل اون سيليكسيون يا A يا B، والبروغرام يريبيتي لو بروسيدور إلا ما دخلش اون سيليكسيون من هاد الجوج. يعني غنديكلاري لا فاريابل ديالي sélection qui va être une caractère. غنبدا right line entrée A ou B. وغندير read line cell. بون غادي ندير ان شوا، غندير case cell of، يعني A majuscule et A minuscule. غندير begin right line vous avez entrée A. ندير الاند نتاعي، غندوز للشوا الثاني اللي هو بي، يعني بي ماجيسكول و بي مينيسكول. غندير begin right line vous avez entrée B. ندير الاند ديالي وما ننساش هنايا واحد لو ريد لاين. نيكزيكوت مون بروغرام. بون غندخل مثلا A، vous avez entré A. دابا غادي نحيد لو كا مثلا الا دخلت اون اوتر كاركتير باغ اكزومبل اش، لو بروغرام ما كيعطي والو. دونك شنو غادي ندير؟ انا بغيت نفرض على لوتيليزاتور انه يدخل A و B بلا ما يسد ويفتح البروغرام بزاف المرات. يعني غنستعمل اون بوكل ريبيتي ريبيت. غندير هنايا until. بون until كتحل بوحدها، until cell égale A majuscule or يعني ou cell égale A minuscule ou cell égale B majuscule ou finalement cell égale B minuscule. يعني احنا قلنا في الاول ديال لابارتي ان او يكفي ان وحده من هاد لي كونديسيون تكون صحيحه باش لا بوكل تسالي. عن اكزيكوتي مون بروغرام عاوتاني. يعني دخلت
غيعطيني ا. الا دخلت مثلا اش غيبقى يتعاود. دخلت جي، دخلت جي، دخلت اف، تندخل يا ا يا بي، سوا ماجيسكول سوا مينيسكول. غندخل بي مينيسكول وغيعطيني هذا. غنبدا في ليكزومبل الثاني اللي كيهضر انا اللي كيطلب من ليوتيليزاتور انه يدخل واحد الرقم موجود في واحد لانترفال. بون، غنديكلاري لا فاريابل ديالي num qui va être un integer، يعني un entier، باش نتهنى من l'écriture scientifique. بون، باش انني نخلي ليوتيليزاتور يدخل un nombre entre un intervalle في واحد الانترفال اكزاكت بلا ما يعاود يسد ويفتح البروغرام، غندير لا بوكل ريبيتي، يعني ريبيت، غندير رايت لاين entrer un nombre entre مثلا 1 و10، وغندير read line mon num. غنمشي دابا لانتيل، يعني هاد لا بوكل غتبقى تعاود حتى يكون نم كبر من او يساوي 1 ويكون ايضا صغر من او يساوي 10. حنا قلنا في الاول ديال لابارتي ان اند لا كونديسيون اللي فيها اند كاع لي كونديسيون لي بتيت كونديسيون خصهم يكونوا صحاح فيها باش تكون لا كونديسيون كومبلكس صحيحه. جيكزيكوت مون بروغرام، مثلا دخلت ناقص 2 غتعاود دخلت 100 غتعاود، الا دخلت 5 صافي البروغرام غيسالي. يعني انا باش ندخل غندير ليه مثلا هنا برافو، جيكزيكوت لو بروغرام، يعني كيما قلت الا دخلت ناقص 2 دخلت 100 اون فوا ندخل واحد الرقم لي اونتر 1 و10 غيعطيني هاد برافو. هادشي اللي كان في هاد لابارتي، نشوفكم في لابارتي الماجيه ان شاء الله.